هلا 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 استاذ اياد، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. شلونك؟ شلون الصحة؟ هسه التقينا احنا استونا. طبعا. بعد ما نشوف شلونك استاذ؟ بالمناسبة هواية حاولوا يسخفون طابق 15. اي طب ما اعرف، يعني انا مقدم مثلا على مدى هذه السنوات الطويلة من بالدراما، مقدم اشياء زينة واشياء مو زينة واشياء هيك عادية وباهتة، يعني مو كل اللي نقدمه احنا زين. صح. ما حد قال حكى علي اطلاقا. قدم اشياء كلش عادية، ولا واحد جابني بالطاري، بالطابق 15 سبوني. اسئلة متداوله عنك وانت ابد ما تجاوب، فاليوم راح نفتح ساحة. توكل؟ يلا توكل. كم هو عمر الفنان اياد راضي؟ أنا مواليد معروفة 22/2/1945.